لارا رح تبلش معركتها مع كمال. شو في براسها؟ شو عم بتخطط؟ ما عم بقدر لاقي الجواب. اتركيه يفكر، لأنه أنت يلي هلأ عملتيه رح يخليه يبطل يفكر. هيدا إذا ما طيرت له عقليته. أنت عارفة شو عم تطلبي منه؟ قبل ما يصيروا شبابك عندك مش رح طمن بالي. لازم نتجوز وأبقى حدك. نتجوز بعد ما نشوف الأستاذ جبران. وراح تكون نهايته. رصيف الغرباء كل يوم بعد الأخبار على LBCI.